إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مشاهدينا الأكارم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم قضايا إريتريا. هذه الحلقة سنخصصها إن شاء الله في الحديث عن الميراث والمواريث ومشاكل عدم تقسيم الميراث في إريتريا خاصة وفي أنحاء المسلمين عامة. هذه القضية التي اليوم هي حادثة المنابر، وحادثة يدور حولها الحديث في المحاكم وغير المحاكم، بل وحتى في وسط القبائل وفي وسط زعماء القبائل، لما تركت فيهم من المصائب والاختلافات والفرقة، وذلك بسبب عدم تقسيم الميراث كما أمر الله عز وجل. دعنا نقول أيضا بعدم التعجل في تقسيم الميراث كما قسم الله سبحانه وتعالى. بداية سنقرأ ما أنزله الله عز وجل على عباده من تقسيم المواريث، ثم سنتحدث حول وجوب تقسيم الميراث والآثار المترتبة في عدم تقسيمه كما أمر الله، ثم سنتحدث أيضا في عدم التعجل في تقسيم الميراث. وكذلك سنطرح هذه الأسئلة على شيخنا وأستاذنا الدكتور حسن سلمان فيما يجوز من التأخير وما لا يجوز. باسمكم جميعا أرحب بفضيلة الشيخ، أهلا وسهلا بكم. حياكم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن
من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. حياكم الله يا شيخ حسن. بعد هذا المقطع الرباني العظيم الذي أمر عباده أن يعملوا به، نرجو من فضيلتكم إعطاءنا لمحة سريعة عن علم الواريث، ولمحة سريعة عن تقسيم هذه الأنصباء لهؤلاء الذين ذكروا في كتاب الله عز وجل. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لقد اهتمت الشريعة بحياة الإنسان كما اهتمت كذلك بمماته، أي أنها اهتمت بفترة الحياة، خاصة هنا أتكلم عن الجوانب المالية، كيف يكتسب الإنسان ماله وكيف يتصرف فيه بالإنفاق، وكذلك إذا انتقل من هذه الحياة كيف أيضا يتم تقسيم تركته وميراثه بعد انتقاله إلى الدار الآخرة. لهذا قال العلماء بأن علم الميراث هو شق العلم، لأنه يتعلق بما بعد ممات الإنسان، فكأن كل ما قبل مماته هذا جزء، هذا شق، والشق الثاني هو الذي يتعلق به بعد رحيل الإنسان. عموما الإسلام اهتم بمسألة الأموال، وهو مقصد على كل من مقاصد الشريعة، أن الشارع اهتم بقضية الأموال من حيث جمعها وإنفاقها والتصرف فيها، واهتم كذلك بتنميتها، واهتم كذلك بما يتعلق بمكنة الإنسان، وأن يكون هذا الإنسان عزيزا من خلال تمكنه في الموارد المالية على وجه التحديد. فحرصت الشريعة على كل على هذا المقصد، مقصد المال باعتباره فيه قوام الحياة. ولذلك لما ينتقل الإنسان إلى الدار الآخرة ويترك مالا، فإن فلسفة الإسلام لا تقوم على تراكم الأموال، ولكن تقوم على توزيعها. هنالك الآن فلسفتين في الأنظمة: فلسفة التراكم المالي اللي هي تقوم عليها الرأسمالية، وهو تراكم الأموال وتكديسها لدى الأغنياء وأن يكون دولة بينهم، وفلسفة تقوم على توزيع الأموال وتفتيتها بقدر الإمكان، وهذه تقوم عليها الشريعة الإسلامية. لهذا نلاحظ الآن بأن هذه الآيات التي تليت نزلت في كتاب الله تبارك وتعالى، وحددت تقريبا كل ما يتعلق بكيف يتم تقسيم الأموال. ومن حكمة الله تبارك وتعالى أن الله عز وجل لم يترك مسألة تقسيم الأموال وتقسيم التركة لأحد من الناس، والعلة في ذلك أنها من أبواب الحقوق، والحقوق تخضع للمظالم إذا تركت لأهواء الناس واجتهاداتهم. فالله سبحانه وتعالى قطع كل سبيل يؤدي إلى المظالم بين الناس. لماذا؟ لأن الله عز وجل أنزل الكتاب في الأصل ليقوم الناس بالقسط، وليكون هنالك ميزان عادل لا يظلم فيه أحد.
فالله تبارك وتعالى تولى بنفسه جل جلاله مسألة التقسيم. هذه واحدة. الأمر الثاني، كان في الجاهلية الناس في موضوع الميراث يكون فيه خضوع دائما، إخضاع دائما للضعفاء، فالضعفاء لم يكن لهم من الأنصب من الميراث شيء، بل كان الأقوى يسطو على المال أو الأكبر يسطو على المال، أو الرجال يسطون على الأموال ويحرمون الضعفاء. ولذلك هذه السورة على وجه التحديد سورة النساء هي السورة التي تتناول منظومة القيم، قيمة الرحمة وقيمة العدل، وكذلك تتناول المستضعفين بشكل عام سواء كان من الرجال والنساء والولدان. فهي آية على كل، هي سورة تتناول معالجة مشكلات المستضعفين. وبالتالي سبحان الله تركزت قضايا الميراث في هذه السورة حتى لا يكون هنالك إجحاف بحق هؤلاء الضعفاء، فتولى الله سبحانه وتعالى بنفسه تقسيم هذه الحقوق حتى لا تكون هنالك مظالم. وبالتالي لما كان الله سبحانه وتعالى هو من يتولى أو هو من تولى مسألة التقسيم، فليس على الإنسان إلا أن يسلم. هذا بالإجمال، ليس على الإنسان إلا أن يسلم، لقوله تبارك وتعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. هذا المنطق العام، منطق الشريعة، أن المسلم الذي شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله يثق في علم الله، يثق في حكمة الله، يثق بأن ما جاء عن الله تبارك وتعالى هو العدل وهو القسط، وأنه لا يمكن أن يكون هنالك ما هو أعدل من الله. لذلك الآيات تلاحظ كانت تختم بعليم حكيم، يعني هاتين الصفتين، العلم والحكمة. فالله سبحانه وتعالى الآيات ختمت نعم إن الله كان عليما كان حكيما. عليما حكيما. نعم. وابتدأت بيوصيكم، يوصيكم. نعم. يعني هذه وصية يجب أن تعلق عليها شيخ حسن. نعم. كذلك ختمت أيضا عليم حليم. نعم. عليم حليم. نعم. وكذلك ختمت بالتهديد: تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار. وختمت: ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده. نعم. فلا بد لنا من التعليق على هذه الأمور. أحسنت. فهذه كلها على كل فيما يتعلق بهذه هذا الختام في كل آية له بلا شك دلالات. فالعليم الحليم، العليم الحكيم فيها مسألة العلم والحكمة، والعليم الحليم فيها الرأفة والشفقة بالعباد، وأن الناس أحيانا قد يتجاوزون، يحصل فيه نوع من التجاوز، ولكن الله سبحانه وتعالى حليم ولو شاء لأخذ. لكن هنا في قضية يوصيكم الله، نعم، يعني كثير من الآيات فيها أوامر صارمة، نعم، لكن هنا فيه يوصيكم الله في أولادكم، نعم، تحس أن فيها رحمة وفيها عطف فيها. علق عليه شيخ حسن. نعم. طبعا هنا يعني المنظومة منظومة فرائض وواجبات ومكتوبات، لكن يعني لاحظ الصيغة التي جاءت بها هي صيغة يوصيكم الله. نعم. يوصيكم الله في أموالكم، مع أن الله سبحانه وتعالى في قضايا الميراث بعد موت الميت الميراث لله، فالله من أسمائه الوارث سبحانه، نقل ملكية الأموال إليه. لماذا؟ لأنه كان مستخلف. نعم. هذا الشخص الميت كان مستخلف في مال. فلما فلما مات الشخص انتقل إلى من؟ انتقل إلى الأصيل وهو الله سبحانه وتعالى، هو الذي قسم، هو الذي قسم الله. وبالتالي الآن ما عليك إلا أن تؤدي هذه الأمور كما شرعها سبحانه وتعالى، لكن فيها على كل فيها الرقة واللطف كذلك، من حيث كأنما الله سبحانه وتعالى أرحم من الوالد بولده. نعم. يعني أرحم من الوالد بولده، وأرحم من الزوج على زوجته، وهكذا. فالله سبحانه وتعالى يتعامل معنا بهذه الرحمة وبهذه الوصايا. نعم. وكنا نحن الوارثين. نعم. يعني قال تعالى: كم من قرية وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها. نعم. فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. كنا نحن الوارثين. نعم. هنا سبحان الله طبعا الإرث لله، الإرث لله، فهو الذي يمتلكه ثم نعم. هو الذي يقسمه للورثة. أحسنت. ولذلك معنى كلام كبير يا شيخ حسن. الإرث في اللغة العربية يأتي بمعنى البقاء ويأتي بمعنى الانتقال. هنا الآية: والله خير الوارثين، هو الذي سيبقى ويرث كل شيء. نعم. وفي نفس الوقت هو الذي سينقل هذه الأموال من جهة إلى أخرى. وما معنى قوله تعالى: وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم؟ نعم، هذا الذي أعطاك الله سبحانه وتعالى واستخلفك فيه وجعلك تتصرف فيه كما أمر الله سبحانه وتعالى. عندما تنتقل خلاص تتركه وتمشي. الله. تحاسب عليه. فيها موعظة قوية. نعم. شيخ حسن. نعم. وتركتم يعني كم أصحاب المليارديرات وأصحاب يعني
كما يقولون مالتي ملياردير يموت ويتركه ويذهب. ويتركه يذهب. أحسنت. لا يأخذ معه شيئا. نعم. لا أبدا. لا، فقط نصيبه منها هو التجهيز، يعني بس يؤخذ من ماله ويسدد به الدين. يسدد به الدين على أن لا يكون أيضا دين غير مضاعف. إن كان هنالك دين يسدد به، وإن كان هنالك وصية في حدود الثلث تنفذ، والباقي كله يذهب سبحان الله إلى ورثة هذا الإنسان. نعم. نعم. ولذلك هنا تأتي قضية مهمة جدا، وهو أن الإنسان سبحان الله إذا أدرك هذا البعد، أدرك أنه مسؤول عن كل شيء، مسؤول عن كل درهم وعن كل دينار وعن كل دولار وعن كل ريال دخل إلى خزينته. عليه أن يدرك بأنه والله لماذا يتعذب أو لماذا يكون مسؤولا عن أمر سيؤول إلى غيره. هذه من زاوية. لكن من زاوية أخرى، إذا كان هذا الشخص حريص على الحلال وعلى الكسب الطيب، أيضا سيكون مأجورا، لأنه نقل ورثته من حالة الفقر إلى حالة الغنى، وربما أيضا انتقل هذا المال الحلال إلى أناس إن شاء الله يؤدون فيه حق الله سبحانه وتعالى. وبالتالي ففي الاتجاهين أنت على كل، إن كان جمعه من خير فستكون له بإذن الله سبحانه وتعالى آثار هذا الخير الذي تركه، وإن كان جمعه من حرام بلا شك أيضا سيكون عليه وزر هذا الأمر. طيب يا شيخ حسن، بعد هذه المقدمة طيبة جزاك الله خيرا، سندخل في صلب الموضوع. الذي يحصل حقيقة في بلادنا أن كثيرا من العوائل لا يقسمون الميراث. يموت المورث فيبقى أهل الإرث كما كانوا مورثهم وولي أمرهم حي، لا يقسمون المال ولا يعطون، يعني لا يقسمونه من حيث التقسيم فلان له كذا، ولا يسلمون الأموال لأصحابها، وبحجة عدم التفرقة، وبحجة يظنون أن تقسيم الإرث يؤدي إلى الفرقة. سبحان الله، هذه شبهة. الشبهة الثانية أيضا يقولون لو قسمنا الأموال وأعطينا النساء يعني حقوقهن، المستفيد منها الأزواج أو القبائل الأخرى، فبالتالي يبقى الإرث كما هو. وهذا مع الأسف يأتي من كبار رؤساء العائلة، إما من كبير الأب، كبير الإخوة، أو الأم نفسها تكون صادة عن سبيل الله ولا توزع بحجة أنها حريصة عنها. هذه النقطة حقيقة شيخ حسن نريد أن نتكلم عنها بالاستفاضة. فما هو حكم تأخير تقسيم الميراث؟ نعم. وحقيقة معظم ما ذكرت للأسف الشديد مبناه ومؤداه إما أنه جهل حقيقة بأحكام الشريعة في ما يتعلق بالحقوق، أن الله سبحانه وتعالى جعل هذه من القضايا التي يجب أن تصل إلى الناس مباشرة بعد أن يتوفى الإنسان، على ورثته الانتقال مباشرة إلى تحديد الحقوق وتحديد الأنصبة وتقسيم هذه المسألة، وليس بلازم أن يتصور الناس بأن ذلك سيؤدي إلى الفرقة. يعني لو افترضنا أنك والله تريد أن تحافظ على، مثلا كانت هنالك شركة للوالد وأنت تريد أن تحافظ على هذه الشركة، يفترض أن تقسمها، ثم يبقى بعد ذلك كل شخص عارف نصيبه داخل هذه الشركة، فالأرباح بعد ذلك تقسم بناء على إيه؟ بناء على نفس هذه الأنصبة. يعني فليس هنالك ما يستدعي بأنه والله نتصور بأن الميراث سيكون له أضرار. هذه واحدة. الأمر الثاني، هذا المال مباشرة بعد موت صاحبه انتقل الاختصاص إلى جهة جديدة، انتقل إلى الأبناء والأزواج والأقرباء، إلى أصحاب الميراث على كل. هذا الحق لصاحبه، لا يجوز لك بعد ذلك أن تمارس فيه وصاية، يعني تحدد للشخص يستمر معك أو لا يستمر معك. فهو خلاص هو صاحب ملك، من حقه أن يستمر معك في نفس الشركة التي أنت فيها إذا كانت في شركة، ومن حقه أن ينفصل عنك. هذه أيضا لا بد أن تراعى. فليس بلازم أن نتصور بأن والله لا نحن نريد أن نحافظ على سلامة وبقاء، لا، الله سبحانه وتعالى قال أعطي كل ذي حق حقه. النقطة الثالثة للأسف الشديد، وهذه مشكلة كبيرة جدا، تناقض فلسفة الإسلام في موضوع المواريث وفي طريقته لإدارة الأموال. الله عز وجل يريد للأموال أن توزع، صحيح، يريد أن توزع، ويريد للناس والله كل يأخذ نصيب وينطلق في الحياة، فلماذا أنت تحبسه وتأسره وتجعله مقيدا؟ طيب هنا في مسألة. نعم. الآن يموت الأب ويترك بيتا كبيرا. نعم. ومعظم ما يحصل في إريتريا أنا أحدثك. نعم. ومعظم أبنائه
يهاجرون إلى أوروبا، إلى أمريكا، إلى أستراليا، ويتركون أخا لهم نعم بزوجته وأبنائه يحرس هذا البيت، أو أختا لهم. نعم فلما يأتي الآن تقسيم الميراث نعم يقولون أنت أخونا ونحن لسنا محتاجين شيء، فأنت ابقى في هذا البيت. نعم يبقى في هذا البيت إلى أن يأتيه هو أيضا الأجل فيموت، نعم والبيت لم يقسم حتى الآن. نعم فيأتي أبناؤه يقولون هذا بيت أبونا صح. وليس لكم فيه شيء. نعم ويأتي أولئك تدور بهم، يعني الورثة السابقين، نعم. الذين هم في أوروبا وأمريكا، تدور بهم الأيام فيفتقرون، صح. أو يفتقر أبنائهم. نعم يقولون هذا ميراث جدنا ونحن نريد، فيحصل بينهم خلاف. تعليقكم حول هذا؟ صح. لهذا شيخنا فيما يتعلق بالآيات التي ذكرناها، الله عز وجل يقول في كتابه: والله يقص الحق وهو خير الفاصلين. الله يقص الحق، يعني يقص هذه كأنما مقصوصة حقوق. الله زي الترزي انت بتقص فالله غيره. فالله سبحانه وتعالى يفصل بين الناس، وفي بعض القراءات والله يقضي بالحق، يقص الحق وهو خير الفاصلين. فهنا لا يمكن أن نتصور بأن والله مقصوصة الحقوق أو وصول الحقوق إلى أصحابه أو الفصل بين الناس أن يكون بخلاف الشريعة. ولذلك نحن نقول بأن هؤلاء الأولى لهم في يعني درء المفاسد التي ستنجم والخلافات التي ستأتي لاحقا هو أن تقسم التركة، ويعرف كل واحد نصيبه، ويكون مكتوبا، يعرف كل واحد نصيبه داخل هذا البيت. والأبناء الذين أو الرجل الذي هو متواجد الآن على البيت يكون معلن لأولاده بأن هذا البيت نصيبه فيه كذا، حتى لا تتحول على كل المرحلة أو في مرحلة لاحقة إلى خصومات. والأحكام الشرعية مبناها كله تقريبا كيف تفصل أو كيف يحصل عملية فصل في الحقوق وفصل كذلك في المنازعات حتى لا تتكرر مثل هذه الأمور. والله يقص الحق وهو خير الفاصلين. آية عظيمة. نعم. الله يقص الحق وهو خير الفاصلين. نعم. آية عظيمة شيخ حسن. نعم الله الله يجزيك. طيب إذن لا يجوز لهم، فهم على كل يقسمونها ويعرف كل منهم نصيبه، ولا حرج بعد ذلك من أن يقال للشخص إنه والله ابقى أنت. نعم. ولكن أيضا من زاوية أخرى يمكن لبعض الناس أن يقول والله أنا أريد أن أستأجر بعض، يعني البيت إذا كبير خالص ممكن واحد يقول لك والله أنا أريد أن أستأجر، فأنت يا فلان خليك في نصف البيت، وهذه برضو طريقة لتثبيت الحق. ونحن سنستأجر النصف الآخر حتى نأخذ مثلا حقوقنا في هذا. مسألة أخرى. نعم. تأتيك امرأة تقول لك أنا استلمت هذا البيت من أمي، وهي إحدى بناتها، ويكون الأم لها مجموعة بنات ومجموعة أولاد، فتقول الأم هذا البيت يا ابنتي فلانة اسكنيه أنت وأبنائك وخذي المفتاح. هذه البنت تدعي أن أمها أهدتها وأنها وهبتها، فبالتالي ليس لأحد من أخواتها أو أبنائهم الحق في هذا الميراث. نعم. فهل نعد هذا من الهبة؟ وهل يجوز للميت أن يهب وأن يورث أو أن يهب لمن هو له الحق في الميراث؟ وكيف نحل الإشكال في مثل هذا إذا طالب أهل الإرث إرثهم؟ على كل هذه مبناها أولا على هل يجوز أصلا للوالدين أن يهب شيء لبعض أبنائه دون بعض. هذه مسألة معروفة، الخلاف فيها كبير جدا، وربما الأعدل بعيدا الآن عن الترجيحات، الأعدل أنه لا يجوز لا يجوز الهبة، لا وصية. لا خلي الوصية جاية. الهبة العادية وأنت في حياتك، الوصية ربما ترتبط بالموت، لكن الهبة العادية وأنت في حياتك إذا كان لك 5 أولاد، واتقوا الله وعدلوا بين أولادكم. أحسنت، هذا الأعدل، أنك عندك 5 أولاد أعطيت واحد منهم يجب أن تعطي الآخر. يا شيخ حسن، نعم. الذي يحصل أن مثلا معظم بناتها وأولادها مقتدرين في أمريكا، في أستراليا، في كذا، أوضاعهم طيبة. هذه المسكينة حدار تبعها حدارها ضعيف. حدارها حدارات وقوم يبلغها، يعني
يعني أسرتها وزوجها فقير وحالتها حالة، فالأم اللي هي الجدة نعم. يعني تشفق على بنتها، تقول لها يا بنتي أنت وضعك صعب، اسكني في هذا البيت، أنا وهبتك هذا البيت، اسكني فيه. نعم. البنت ماذا تعتقد؟ تعتقد أن هذه هبة لها. نعم نعم. تمام؟ فتدور الأيام والورثة أبناء الآن يقولون هذا في هذا البيت لنا حق. نعم. والبيت طبعا يا شيخ حسن بعد مرور سنوات طويلة نعم. يتضاعف قيمته نعم صحيح. إلى ملايين كثيرة جدا. نعم. نعم. فحتى أن الناس تطمع فيه. نعم. احكم لنا في هذه المسألة. لا على كل هي المسألة زي ما قلت لك مبناها على الخلاف الأساسي في إنه والله هل تهب أو لا تهب. إيه؟ فإذا اعتبرنا بأن هبتها صحيحة تلقائيا خلاص يعني، وخصوصا إذا لم يكن ذلك في مرض الموت، يعني المسألة دي مسألة قديمة وأعطتها، فعلى من يرى جواز هبة الوالد للولد خلاص سيكون لها هذا البيت. لكن على القول الآخر وهو الأعدل عموما، هو الأعدل بين الأبناء، أنه لا يصح لها أن تهب لواحد من أبنائها دون الآخرين، فحينها للورثة الحق في المطالبة به. إذا نقول هذا البيت يجوز لك أن تسكني فيه ما دمت يجوز لك أن تستمتعي به. نعم. لكن هو ليس لك، أنت لك نصيب منه. لك نصيب منه. لك نصيب منه. نعم. لأنك إحدى الوارثات. نعم. هذا نعم. لأنك إحدى الوارثات. لا يتنازل بعد ذلك إذا هؤلاء فعلا كانوا مقتدرين وكان خلي يتنازلوا إذا تنازل، لكن أولا يقسم. نعم. يقوم هذا البيت. نعم. كم قيمته؟ نعم. يقسم. بعد ذلك أنت كم لك كذا. أحسنت. فإن بعد القسمة لكل واحد منهم وصله مثلا 200,000 نقفة. نعم. 300,000 نقفة. نعم. يقول أنا تنازلت هذا المبلغ لأختنا. أحسنت. تنازلت له لأختنا. يقول لا حرج في ذلك، أليس كذلك؟ نعم لا حرج في ذلك. في ذلك لا حرج. نعم. بعد معرفة الحقوق. بعد معرفة الحقوق وتوثيق نعم. الأنسبة. نعم. طيب يا شيخ حسن، الذي يحصل نعم. إشكال الذي يحصل نعم. أن الأم أساسا اللي هي الجدة أيوه. هي أصلا حصلت هذا هبة من زوجها، وزوجها لم يهبها وإنما أعطاها لتسكن. يعني الذي يحصل الصورة نعم. يكون رجل ثري، البيت نفسه ورثة أصلا. أيوة. يكون ثري الرجل عنده عدة زوجات. أيوه. واحدة منهم قال لها أنت طالما عندك أبناء كثير وأطفال كثير خلاص اسكني في هذا البيت وخذي هذه القطعة من الأرض. تمام؟ أيوه. وتبقى هي تسكن فيه وكذا، فيموت هذا الرجل. ماذا تدعي هذه؟ تقول هذه أهداني إياها زوجي. هذه النقطة المشكلة الأولى. نعم. تأتي هذه الجدة تسلم هذا البيت لإحدى بناتها أو لإحدى أبنائها. نعم. فتموت ويبقى هذا الموضوع إرث كبير ويتكاثر. من الذي يأتي؟ يأتي أبناء الوارث من الزوجات الأخريات. نعم صح. ويقولون هذا البيت أصلا لأبينا أو لجدنا. أنت كنت ماسكته نعم. كيف بعدين المشكلة أنه يموت الجد وتموت الجلدة وتموت الأم ويبقى الأحفاد، كيف يقسم هذا؟ هي على كل التثبيت يفترض إذا كان انتقال للحق وليس فقط كما تفضلت إنه والله أسكني فيه، وهذا عرفا غالبا هذا الذي يحصل، إنه والله أنت تقول لزوجتك أو أسكن في هذا هو. أيوة. وبما أنك لم تنقلها من ناحية قانونية وتوثق هذا العطاء فيبقى بقية الناس من حقهم أن يطالبوا به. هذا هو الوضع الطبيعي. كونه والله في حياة الأب ما سألوك هذه لأنه الأب موجود، الآن الحق انتقل إليهم فمن حقهم، وهنا الحقوق تقوم على المشاحة، يعني كل واحد يريد أن يطالب بحقه. فعلى كل الحقوق ستبقى والمواريث ستبقى، لكن هنا ستأتينا عملية إيه؟ ستأتينا عملية التوريث بالانتقال، يعني أنت ستورث أولا ستورث الزوجة ثم تورث بعد ذلك الأبناء ثم الأحفاد ثم هكذا. نعم. إلى نصل للأحياء. وقد يكون فيها أيضا حلقات تموت هنا وهناك أيضا، هذه نفسها سيكون فيها. صحيح. نعم. سيكون فيها من يموت في وسط من الأبناء ومن الأحفاد. والله المستعان. ولذلك التعجيل شيخنا، التعجيل سبحان الله بتقسيم الميراث فيه إنصاف وفيه عدل وفيه خروج عن الظلم، يعني أنت ستخرج عن مظالم الناس بأسرع ما يمكن. طيب. وهذه سبحان الله. أحسنتم شيخ حسن. طيب من يطالب بحقه من الأسر هل يلام؟ تأتي البنت أو يعني البنت المتزوجة مثلا وتقول أنا وزوجي فقراء ولي إرث من أبي بمقدار كذا وكذا، فإن طالبت به غضب علي أخي الأكبر
ولامني وقال لي أنت تفرقين بين الأسرة، وإن سكت عشت فقيرة مدقعة. فهل من يطالب بالميراث؟ وبعضهم أيضا يتزوج امرأة من اللاتي يخدمن في قصور آل سعود ويخدمن، فيكون عندها رصيد كبير من الذهب ومن المال وهو فقير، تزوجها من أجل العفة مثلا. فلما يأتيها الأجل وتموت ويطالب هو، خاصة إذا لم يكن عندها ولد، فيطالب بالنصف نعم ولكم النصف ما ترك أزواجكم، فيطالب بالنصف، تقوم عليه القائمة من أهلها. كيف تطالب؟ عيب عليك، أخواتها فقراء وإخوانها كذا، عيب. هل يلام من يطالب بحقه الشرعي؟ أحسنت. بلا شك لا لوم على المطالب بالحق، وما ضاع حق وراءه أيضا مطالب. يعني ما دام هنالك حق فإن لصاحب الحق مقال. لكن للأسف الشديد أحيانا الأعراف والتقاليد والعادات، يمكن واحدة من الأسباب اللي أنت أشرت إليها إشارة خفيفة، واحدة من الأسباب تجد أنه يؤخر موضوع التقسيم حتى لا يقال والله كانوا مستعجلين خالص في موت أبيهم. مصيبة. لاحظ، هذا خطأ كبير. وبالتالي الإسراع في المواريث هو إسراع بإعطاء كل ذي حق حقه. الأمر الثاني، لو حصل تأخير فإن أي صاحب حق من حقه أن يطالب، بل من حقه أن يرفع الأمر إلى القضاء بلا أي حرج، لأن هذا هو حق، وهذا من أحل الحلال. المشكلة يا شيخ حسن لما تجد أسرة عريقة وأبناء متربين وبنات، ما تجسر البنت أنها تذهب تشتكي أخاها. نعم هي لكن أنا أقول إذا علينا أن ننصح أولياء الأمور أن يتقوا الله في مولياتهم. لا، أنا بس فقط أريد أن أقول لدرجة أنه ما فيها عيب أصلا. صحيح. ولا فيها حرام. صدقت. هي من حقها في سبيل أن تخرج حقها، هذا حق طبيعي. لكن بل أحيانا تحرجت تقول أنا ما أقدر أشتكي أخي، ما هو الحل؟ هل ممكن نقول لها قومي شماغلي؟ قومي شماغلي، حرك أولادك إذا عندك أولاد كده. هو أحيانا الأولاد قد يكونوا أشرس في المطالبة بحق أمهم، أيضا في مواجهة الإخوال. يعني أحيانا الخال قد يظلم البنت، لكن أول ما يظهر الولد قد يكون أبنائها صغارا. يعني في هذه الحالة على كل تحرك الأقرباء، تحرك زعماء القبيلة كذا في سبيل إخراج حقها. فعلى كل لا يجوز بحال، لا للأخ ولا للعم ولا للأخ الكبير. طيب نصيحتكم لهؤلاء المجرمين؟ نعم. ما هي نصيحتكم يا شيخ حسن؟ نصيحتنا حقيقة تلاوة الآية الأخيرة، أن الذي يتجاوز حدود الله سبحانه وتعالى فقد توعده الله، أن الله سبحانه وتعالى أقام شريعته على رعاية الحقوق وعدم تجاوز الحدود. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا. من أنواع التعدي أن تحرم الناس ميراثهم، من أنواع التعدي أن تحرم الناس ميراثهم. والعدوان سبحان الله منافي للتقوى. الله عز وجل يأمرنا بتقواه ويأمرنا بعدم العدوان، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. فالعدوان في مقابل التقوى. فهؤلاء يذكرون بالله سبحانه وتعالى. ثم أيضا علينا أن نجعل الشريعة فوق العوائد، ونجعل شريعة الله سبحانه وتعالى هي المقدمة، وهي التي يجب أن تحكم بيننا، وهي التي تفصل بيننا. وبالتالي أيضا يجب أن يكون هذا السلوك حقيقة في العوائل وفي القبائل، إنه والله مجرد ما الشخص يتوفى مفروض الأسرة أول مجلس تعقده هو حصر الممتلكات وحصر الأموال، حتى لا يكون هنالك تلاعب. ما ممكن أيضا مع طول الوقت يحصل فيها يحصل فيها تلاعب، يحصل فيها تصرف. بعض الناس الذين لا يتقون الله عز وجل يخفون بعض الأشياء. فأول ما يجب بعد الميت، بعد دفن الميت، هو حصر حصر ممتلكاته تماما حتى يتعرف، فيحصر الموروث ويحصر الورثة. الموروث من حيث الأموال والحقوق، والذين يرثون من حيث من هل تنصح بإنشاء لجان من شماغلة ممن لديهم علم في علم الميراث، أن تكون هناك لجان صلح بدل أن ينتقلوا إلى المحاكم وإلى المشاهدة؟ هل تنصح بهذا شيخ حسن؟ هو على كل هذا الأصل، يعني الأصل إنه المجتمعات بعيدا عن المنازعات القضائية، لأنه كما تفضلت القضاء دائما تنجم عنه حتى لو كان الحكم عادلا أو الحكم عادلا تنجم عنه خصومات. نعم. ولن تكون النفوس طيبة. فالصلح دائما يلجأ إليه الناس لأنه أقرب إلى روح الشريعة، فيه تطيب الخواطر، فيه تطيب النفوس، فيه التنازل التلقائي بعيدا عن أي شكل من أشكال الإكراه. وبالتالي الذهاب إلى هذا النوع، أو على الأقل والله ابتكار هذه الطريقة، المبادرات نفسها، المبادرات المحلية، في إنه والله وجود لجان، وجود مختصين، وجود أشخاص يقومون أصلا بهذه الأدوار، أعتقد هذه من الأشياء المهمة جدا في تنفيذ هذه الأحكام الشرعية. طيب نصيحتكم أيضا لمن
تأتي والعياذ بالله في داخل إريتريا تقول لك أنا زنقرزي يقبلوني، أنا لا أقبل هذه القسمة. مسلمة تقول أنا لا أقبل هذه القسمة. إحنا عندنا مساواة مع النت، فلا تقبل قسمة الله عز وجل وهي مسلمة وربما تصلي. ماذا تقول لهذه الشخص؟ أولا والعياذ بالله، طبعا هذا النوع من الرفض إذا كان رفضا لحكم الله المباشر وإنكار له وعدم الخضوع وعدم انقياد مطلق فهذا كفر، حتى وإن صلت وصامت هذا خارج. إذا اعترضت على حكم الله اعتراضا هذه بلا شك. لكن أحيانا الشخص يكون مقر بحكم الله لكن ظلما وعدوانا وتسلطا وغيره يحاول يلف ويدور، هذا ربما يكون كفره كفر دون كفر، هو على كل ظالم معتدي فاسق كذا، لكن قد لا يخرج من المله. بس في حته يا شيخنا لابد ان ننبه لها. كثير من الناس للاسف الشديد لجهله باحكام المواريث تجده يوجد الاشكالات والشبه، وخاصه النساء يتصوروا بانه والله قانون المساواه هو القانون الاعدل، يعني ان تكون هي مساويه لايه. فهنا لابد أن أنبه إلى فلسفة الميراث في الإسلام، وربما هذه مسألة مهمة جدا لا نطيل فيها، لكن مهم جدا أن نعرف إن والله الإسلام على أي شيء أصلا بنى فكرة التقسيم. لأنه بعض الناس الآن ماسك فقط للذكر مثل حظ إيه؟ الأنثيين. طيب لاحظ شيخ برهان، أول قلنا أن الذي قسم هو الله، وأن الذي قسم يتصف بالحلم وبالعلم وبالحكمة، مش كده؟ كما أنه يتصف بالجبروت. صحيح. أيضا من يرفض حكمه يقسم ظهره، يعني هذه أيضا من الأشياء التي لا بد أن وقد تكون سبحان الله عاقبة رفض حكم الله دنيوية، أحيانا قد تكون في الدنيا أنت تقع في إشكالات كبيرة. فالنقطة الأولى التي لا بد أن ننتبه إليها في موضوع المواريث أنها أساسا لا تعتمد على فكرة الأنوثة والذكورة. لا، القاعدة دي لا بد أن تنبني على قسمة العدل. أحسنت، على فكرة، على 3 أشياء حتى اختصرها، 3 أشياء تبنى فيها فلسفة الإسلام. الجانب الأول درجة القرابة. درجة القرابة. نعم. فدرجة القرابة إن كنت من الدرجة الأولى فأنت مقدم في كل الأحوال على من هو في الدرجة الثانية. نعم. أنت في الثانية مقدم على الدرجة الثالثة. نعم. هذه نقطة مهمة جدا. هنا ما عنده علاقة بأنه والله هو ذكر هو أنثى، هو مثلا لو في والله بنت وفي إخوان، في إخوان المتوفى، لاحظ البنت معها رجال، هنا الآن في ذكورة وفي أنوثة، مش كده؟ طيب البنت تأخذ النصف والإخوة يتقاسموا، إن كانوا 100 رجل يتقاسموا النصف الآخر. لاحظ. طيب إذا كانوا البنتين هذول يكونوا إيه؟ ثلثان، والرجال هذول بغض النظر ينتقلوا إلى يتقاسموا الثلث. إذن هنا الذكورة والأنوثة إيش إشكالية؟ حصلت فيها إشكالية، مش كده؟ طيب لاحظ أيضا فكرة الذكورة والأنوثة ستأتينا في الإخوة لأم والإخوة الأشقاء إن شاء الله أقف عنه. لكن القاعدة الأولى قاعدة القربة. جميل. قاعدة القربة. القاعدة الثانية سماها الدكتور محمد عمار عليه رحمة الله قاعدة الجيل. أنت من أي جيل؟ هل أنت من الجيل المقبل على الحياة أم من الجيل المدبر عن الحياة؟ يعني هل أنت من الصغار أم أنت من الكبار؟ لاحظ رعيت في ذلك. فالصغار تراعي الشريعة أنهم مقبلون على الحياة فتعطيهم نسبة الإقبال التي سينظرون فيها، يعني زي ما تقول أنت هذا داخل إلى السوق الآن وذاك كأنه ما شاء الله أخذ نصيبه خارج الآن إيه؟ خارج من السوق. فتجد الكبار تقلل في أنصبتهم، فمثلا الأب والأم هم أكبر، مش كده؟ نعم. هذا جيل، والأولاد الابن وابن الابن وإن نزل، والأب والجد وإن إيه؟ وإن علا. ستلاحظ هؤلاء الأبناء باعتبارهم الآن حتى وإن توافق درجة القرابة قد تكون واحدة، لكن سبحان الله قدم الجيل الذي مقبل على الحياة في الأنصبة على الجيل الذي مدبر على الحياة. الله أكبر. هذه الثالثة وهذه مهمة جدا اللي هي درجة المسؤولية في الإنفاق. طبعا هنا سبحان الله ستلاحظ قد يكون الناس تساووا في الدرجة وتساووا في الجيل، يعني الأخ الشقيق مع الأخت الشقيقة في الدرجة واحدة وفي الجيل واحد، كلهم مقبلين على الحياة، مش كده؟ طيب ماذا نفعل؟ قال للذكر مثل حظ الأنثيين. ليش عملت كده؟ لأن الشقيق سيكون مسؤولا عن شقيقته. الله. يكون مسؤول عن شقيق. يا ليت الناس يفهمون هذا. بما أنه سبحان. طيب ليش هنا والله خلى الأخت الشقيقة نصف بينما الأخت لأم مع أخيها لأمها تساوى؟ لاحظ الآن. فإذا لم تستوعب فكرة التقسيم وطبيعتها، هنا الأخت لأم قال الآيات التي تلوتها أنت فهم شركاء في الثلث،
مش كده؟ لكل واحد منهم السدس إن كان لآية الكلالة. فهو نعم. قال الله تبارك وتعالى: وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهم السدس. لاحظ هنا، فإن كانوا الميم الإخوة، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، رجال ونساء، يعني الاثنين. ليش شركاء؟ لأن هذه إخوة لأم. طيب إيش اللي حيحصل؟ هذه سترث مع أخيها لأمها، ثم يكون مسؤول عنها في الإنفاق بعد ذلك أخيها الشقيق. لاحظ، أخذت، وبالتالي الأخ لأم يقول لها ما عليه المسؤولية، ما عليك المسؤولية، أنا ماشي لأخوي الشقيقة. إذن هناك المسؤولية. فالفكرة ليست فكرة أنت بنت أو هنا. طبعا في الختام حتى إن شاء الله أختم بها الحديث، هنالك شيخ برهان يمكن أحصى بعض الفقهاء ما لا يقل عن 33 تقسيمة فقهية، مسألة فقهية، 34 مسألة، 4 مسألة. البنت أخذت أكثر من الرجل. أحيانا تجد المرأة تأخذ أكثر، وأحيانا تجد المرأة تأخذ مساواة، وأحيانا المرأة تعطل الرجال تحجبهم. لاحظ، فهذه كلها سبحان لا يعرفها، نظر إلى جزئية محاربة الدين. فتقنب تقول لك والله المساواة. يا أخي طيب أنت بهذه الصورة أكثر من كم و20 مسألة المرأة تقدم فيها على الرجال، حرمتي هؤلاء النساء بحجة إنه والله بس مسألة الشقيق. فنحن نقول دين الله عدل، دين الله حكمة، دين الله كله عدل ومصلحة ومنفعة للناس إذا ما التزموا به. طيب بعض الناس أيضا الذين هم رؤساء يعني في القبيلة أو في العائلة يقول لك: يا أخي أنا لماذا أقسم التركة؟ أنا أبي ترك لي مصنعا وترك لي أرضا زراعية وترك لنا بيتا، إن قسمناه تضررت هذه الأموال، وأنا أعطي لأخواتي وأعطي من كذا من أرباح هذه الاستثمارات، أعطي لهذه وأعطي لهذه، فلا داعي ليقسم. أن الهدف من الميراث هو الحصول على المال وهو حاصل. ماذا تقول لهذا؟ هو سبحان الله شيخنا، الناس كثيرا ما يعني تميل إلى فكرة السطو والسيطرة. اي والله. يعني أنت لست أنت المكلف بحماية هذا الإنسان. اي والله. هذا الإنسان الله سبحانه وتعالى أداه طريقة لأنه كيف يستفيد من ماله. نعم. يعني للأسف الشديد بعض الذي يمكن تحصل أحيانا حتى في الزكاة، واحد يقول لك والله أنا أريد أن هذه الزكاة أن أتصرف فيها بطريقة معينة للمسكين. يا أخي أعطي المسكين، خليه يتصرف هو. يعني لماذا أنت تتحول إلى شخص إيه؟ فنحن نريد أن نقنع صاحب الزكاة ونريد أن نقنع المتحكم في الميراث إنه المال ليس لك. صاحب المال وزع هذه التركة، وزع هذه الأموال. هذه واحدة. النقطة الثانية، هذه الطريقة التي ستقوم بها في التوزيع ظالمة. يعني تتوزع هنا بالهوى والتشهي، ستعطي هذه شيء وستعطي الثاني شيء حسب الوضع. نحن نقول إذا أردت أن تحافظ على السيستم العام، أردت أن والله ترى بأن المال سيتضرر والناس اتفقوا، الإخوة والأخوات اتفقوا على الإبقاء على شركتهم، خليها تقسم ويعرف فيها كل نصيبه، ثم الأرباح تقسم بناء على إيه؟ على الأنصبة. وأنت خذ نسبة التشغيل. أنت خذ نسبة التشغيل باتفاقهم أيضا. نعم. خذ نسبة التشغيل باعتبار خلاص، إما أن تكون أجيرا فتعطى أجرة العامل، وإما أن تكون بعد ذاك أنت شريك إذا عندك شركة، أو تجمع بينهما الأجرة أيوة. نعم. فهنا نقول له أنت لست صاحب حق، صاحب الحق هو الله، وقسم هذا المال بين الورثة. نعم. طيب جزاك الله خير شيخ حسن، قد أتينا على معظم المسائل، وإن كانت هذه المسائل حقيقة تفتقر إلى اتصال الجماهير حتى يعرضون مشاكلهم وحتى يعرضون يعني المواقف التي مرت بهم. ومع الأسف كثير من الناس يعني أكلوا حقوق الآخرين، وخصوصا المظلومات في هذا الباب الشيخ حسن. نعم. هن النساء، بحجة عدم تقسيم الميراث وعدم يعني شرخ في العائلة وما إلى ذلك. فنحن نوصي من خلال قناة سلام أن يتقوا الله عز وجل أولياء الأمور، وأن يحذروا أشد الحذر، فإن هذه أولا هي وصية الله، فمن لا يتعجل في تقسيم الميراث فهو كأنه يرفض وصية الله تبارك وتعالى المبنية على العلم والحكمة كما استفدنا من الشيخ. وكذلك في تهديد شديد، وأن هذا عدم التقسيم هو تعدي لحدود الله تبارك وتعالى. وهناك أيضا من الذي يعمل هذه الأمور بحسن نية ويريد أن يفيد العائلة ظنا منه،
وهذا أيضا نقول لهذا أيضا خطأ، ونقول للأمهات بالذات الأمهات التي يقفن صادين عن تقسيم التركة. أمهات الشيخ حسن في كل الأسر هي التي تقول لا تقسموا تركة أبيكم اتركوها. أيضا شيخنا بعض الناس سبحان الله عندهم إشكالية فكرة احتكار الأرض هذه، فالبنت أحيانا يحرمونها من الميراث خوفا من أنه هذا الميراث سينتقل كما تفضلت إلى الزوج، والزوج من قبيلة أخرى. طيب وين المشكلة؟ دعه يدخل على الخط، صحيح مش كده؟ لكن في كل الأحوال أنا أقول من باب أيضا إذا أردت أنت خلاص الأرض تريد أن تحتفظ بها للأولاد قيمها، ثم من خلال هذه القيمة أعطي إيه؟ أعطي قيمتها نسبة البنت. لكن إذا هي تشبثت بحقها من حقها أن تقول لك أنا أريد في أرض أبي أن يكون لي منها إيه؟ نصيب. صحيح. وين الإشكال؟ صحيح. فنوصي الجميع بتقوى الله سبحانه وتعالى والالتزام بمنهجه الذي أورده الله تبارك وتعالى علينا، فإنه كما أن من يتلاعب بحدود الله عز وجل ويستهزئ به عليه إثم كبير، كذلك من يحترم ويعظم هذه الشعائر فإنها من تقوى القلوب، كما قال الله سبحانه وتعالى ذلك ومن يعظم حرمات الله وهو خير له عند ربه، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. الحديث ذو سجون، وآمل من يطلع على هذه الحلقة إذا كان لديه قصص أو شيء سنعيد مناقشتها إن شاء الله في الحلقة القادمة. هذا أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير. أتقدم بالشكر الجزيل إليكم مشاهدي الأكارم، ولا أنسى أن أتقدم بالشكر الجزيل لشيخنا وحبيبنا الدكتور حسن سلمان، وأسأل الله تبارك وتعالى مرة أخرى أن يقينا شر أنفسنا، وأن يوفقنا لطاعته سبحانه وتعالى، وأن يبارك لنا في أولادنا وأبنائنا. هذا أخوكم برهان يحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب، إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب.